النقل. النقل؟ ايه النقل. يعني وزارة النقل؟ لا لا لا، مو النقل تبع التنقل، يعني النقل انه انا انقل منك. تنقل مني. ايه يعني انت عرفت، انا كنت دارس وانت مو دارس وانقل منك. تنقل مني. شو رايك فيها هاي القصة؟ اول شيء بنقهر منك، ما معقول انا اتعب واتعثر وكذا وتجي انت على بارد مستريح والله تنقل مني. تنقل. ايه بتقهر مو هيك؟ وعلى الاغلب على الاغلب يعني بدك تاخذ علامة احسن مني او تركبني. ايه بس يعني اللي بينقل، انت يعني ممكن مثلا انه انت شخص بينقل تكون مثلا امورك معه تمام؟ صعب اذا كنت طنبور. ها حلو، هاي مهمة، ها مهمة تبع طنبور، مهمة كثير. هلا اذا واحد مثلا كان بيتنقل وصار مثلا طبيب، مشكلة يعني، عرفت؟ بيموت واحد اثنين، بيضله طبيب بس بيموت واحد اثنين. اذا كان واحد مهندس مدني ممكن يموت 50 واحد او 100 واحد بناية اذا نقل. بس المشكلة مو هون، المشكلة اذا واحد بده يشتغل بالسياسة وكان نقيل مر، بيروح بلد هون. يا سيدي انا بيروح اول شيء بشيب البلد بعدين بيروحها. ايه يعني عرفت انه ما في مشكلة اللي بده يتنقل يصير دكتور، اخي يصير دكتور جامعه حتى اذا بدك، يصير عالم ذره، عالم ذره، بس اوعى يكون بيشتغل بالسياسة، عرفت؟ ولو بياع حكي على شي قناة. عم طب ليه لهالدرجة؟ اخي لقول لك ليش؟ لانه يعني هذا السياسي يعني هو شو شغلته السياسي؟ سياسي، عرفت؟ بصير شو بصير فيه؟ بصير بده ينقل تجربه. يعني بتلاقي مثلا شي واحد هيك شيوعي قح، انه بده يجيب تجربه الاتحاد السوفيتي الناجحة، عرفت؟ يحطها مثل ما هي. زلمة ما بيفهم، ما بيشغل مخه، بيفهم بالنقل بس، عرفت؟ بينقلها مثل ما هي بالحرف. واحد ثاني عرفت هذا تبع اقتصاد سوق ليبرالي ومدري شو، بيجيب التجربة الامريكية نفسه وبده يطبقها مثل ما هي. زلمة ما عنده مخ، عرفت؟ بينقلها نقل مثل ما هي. وخذ على مصايب، روحت بلد انت. ومصيبه اكثر من هيك، بتصير ثورة بمصر، عرفت؟ ومظاهرات وكذا ومدري شو، وبيسقط نظام مصر. بده ينقلها مثل ما هي، بدور حتى وين في اقرب ساحة ببيته، عرفت؟ وبده ينزل يقعد بالساحة. زلمة هيك خلص حفظها حفظ. يعني طلع هيك مثلا على تونس، انه طلع بعدين على مصر، بده، وحتى احيانا بصير بده ينقل تبع مصر وتونس سوا. يعني مثل واحد مثلا بينقل وبيجمع، عم يعمل فحص علوم، عم ينقل مثلا كتاب الديانة والقوميه بفحص العلوم، عرفت؟ مصيبة. بده يشتغل بالسياسة ما بيصير يكون له علاقة بالنقل. بس تعرف شو المشكلة؟ نحن شلون بدنا نعرف بقى اذا هذا الزلمة بينقل او ما بينقل؟ كيف بدك تعرفه اذا بينقل لما ما بينقل؟ ايه يعني انا اجيت قلت لك انا بدي اشتغل بالسياسة، انت شلون بدك، شو الورقة اللي بدي اجيب لك اياها او شلون بدي اثبت لك انه انا ما بنقل؟ تنزل على المدرسة. على المدرسة. ايه تاخذ اي مدرسه؟ مدرستي؟ يعني اي مدرسه من مدارس القطر. ايه لانه في لهم قيادة مركزية هدول بيجوا التربية. بملفك بتدور الا ما يطلع شي ورقة بتبين انه انت ما كنت تنقل، انه انت كنت شاطر يعني. يعني انا بدي اروح لعند انسه الصف الاول تبعي وجيب ورقة منها، ورقة لا نقل عليه. منيحة مثلا. حلو. لا نقل عليه. معناتها اي واحد بده يشتغل بالسياسة، مجلس الشعب، حكومة، بده يشتغل محلل سياسي، بده يشتغل كاتب سياسي، لازم قبل ما يشتغل هي الشغلة يجيب ورقة من معلمه الصف الاول الابتدائي اسمها ورقة لا نقل عليه، انه هذا الزلمة كان هو يكتب ما كان ينقل نقل. لانه مشكلة اذا واحد عم ينقل. في شغله ثانية مهمة. اخي لا يشتغل بالنقل ولا يشتغل بالترحيل. والترحيل كمان مشكلة. الترحيل اخي ما معقول كل ما هز الكلب ذنبه يقول لي ارحل ويرحل وارحل. حاج ترحيل يستر على عرضك. ايه ما يعني هو مين اللي بيرحل؟ اللي بينقل. لانه انت شو بصير فيك؟ بتنقلها مثل ما هي بعدين بيرحل. ايه بس على فكرة قبل ما يرحل بيهد، هو بيهد بينقل بيرحل. إيه لانه عرفت، لانه انت عم تكون ببلد عم تجيب تجربه بلد ثاني مثل ما هي وتلبسها تلبيس على هذا البلد، بتهدى بتهدى، بعدين بدك ترحل. مثل انت جايب فستان مثلا لكلوديا شيفر وبدك تلبسه لديانا كرزون، عرفت؟ وبدك تلبسه ما في مجال. ديانا كرزون لما كانت سمونه، يعني شو بده يصير بالفستان وشو بده يصير بديانا كرزون؟ بدك ترحله، بدك ترحله، ما في مجال.